وش جنون معكم جنين، فيديو جديد، فيديو ديال اليوم تجربة لعبة الزور. بحكم شحال من يوتيوبر جربها قلنا حنا علاش ما نجربوش، واخا ماشي يوتيوبر شوية شوية ديال ال youtubers فهمتي، ندخلوا نجربوها شي حنا. قال لك لعبه مخيفة ما مخيفة. الصراحة والله الدراري شي عمري تفرجت فيها، كيطلعوا لي بعض الريلزات لعيبات كذا، نجربوها معكم. وعلاش لا ما يكونش هذا هو part 1 ونكملوا ان شاء الله حتى نخشموها، ما عرفتش هي كتخشم ولا لا. المهم ما تنساوناش ب like subscribe ديالكم، بحكم يلاه رجعنا اليوتيوب العالم العيبات صافي الله يرحم الوالدين. المهم الجنون ديال ال game داريزه العيبات، لعبه مغربية بالدارجة، واه شي حاجة والله شي حاجة واعرة والله الا الطرف كاملة وما لقينا حتى فين نتفرجوا، قهوة عامرين كلشي عامر، تفرجنا من الشتا في الاخر النجمة ضرب لينا ديك البانيكا بحال دوك العيبات اللي يقول لك مول الطاكسي فاش كتبقى تشويها بلاصتو انا ندخل فيها صبع كبير. داوين على الماتش ديال المنتخب finale واقع الماتش ما قال بانيكا، وقع البانيكا ديال دياز فيه الواقع فيه كلشي. زيد جيت للدار دخلت للبيت يومين لا خدمة لا ماكله حتى حاجة. OK وانا كنتفرج في المنتخب شنو هادي راه بقى غادي نفهم هكا من ايام التيمومي. ايه هاد التيمومي التيمومي هو غلا داك النهار طيحتنا الطوموبيل en panne هنا، بقيت كندور ما لقيت حتى فين ندير المازوت لا والو. والله حتى زوينة وما يبانوا لي شي خيالات. داريجون دايرين الترجمة ديالها بالعربية. شي خيالات فين شتيهم؟ هنايا يبانوا لي شي دراري صغار غاديين تيلعبوا تما، ما فهمتش انا اش داك الشيء. جرافيك زوينة واخا هكاك الدراري والله. لابس الاحمر فين شتيها؟ الى بلاصة غادا طلعوا من هنا اخويا، ما عرفتش انا قال لك كاين شي ضريح تما تيخلع داك الشيء، ما عرفت حتى حد ما تيزعم عليه. طلعت من هنا شنو هو؟ حبس ديك الطوموبيل حبس. اش هاد الخلا؟ يستكشف الضريح. واش جا مول الطاكس؟ شنو خاصني نديروه؟ فهمت فيو غنبقى نتمشى بحال هكا ولا شنو؟ ما فهمتش. OK ما يمكنش نجري ما والو. هو راك shift. OK بلاصة زوينة دايرين فيها الترجمة واعرة والله. التريحه تريح القلب ميشس والسير الانحناء. OK الانحناء ديرو shift نجريو شوية. يلا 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 جري جري الله يرضيك جري الله. دابا حنا الدراري غادي لداري. اش هادشي كنسمع؟ ضريح اللي كانت كتمشي ليه فاطمة المزيويه. والله تهلكني نجيها اقسم. زيد شنو هو؟ شنو هو OK. مرحبا باللي جا وجا. هاي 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 انت جديد هنايا بلايزا واتفقنا. لا محتاج اخويا محتاج عندك داكشي اللي شنو كنت بيه انا بعدا. المهم الخوت واقيلا خاصنا نشريو من عنده هادشي. الشبه فار محروقين الزاوي سرابان بوطيخه حرمه. شنو ناخذ حاجة من الحاجة ولا شنو؟ شراء بيع شراء. OK من هنا وغادي ناخذ حاجة من الحاجة. جوج من الحاجة لا حنا غادي نخاطبو. الله يبارك فيك. تش عندي فري تجهيز. شي خاصني ندير واقيلا شوف واحد الريز كيديروا هاد اللعيبة. هادشي كنشوف هادوك كيشطحوا بحال هكا. شوف السد ديال المادة. لا الروينه ولا لا دير بحال كراني هذا خوش. هاي كراني كون كاش باقا بصحيحة. يلا جري تفعل الله. شتي الدراري والله شي كاين في شكون اختي عندهم كيفاش شو واقع دابا كيقلب على اختو. والله الدراري ما عارف اقسم بالله ما عرفتش القصة ديال هادشي شنو خاصني ندير. لعيبة بنادم حمق هادشي كنشوف. نتوما نتوما في عار الله الليلة داز وي بانولي ندير بحال مالك عوده. انا كاين بحالهم. OK. ثم انا نشوف شنو كاين. ضريح لاله عايش. حنا دخلنا للضريح. لا تقولوا ما دخلنا. لا ما صاوش ما والو. ايوه يا عيني القلب ميش السيرس. هاي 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 بات لي وقعة طويلة هاد اللعبة هادي. عاد وصلتي عطلتي ولكن مازال ما فات الفوق. شكون انت؟ وعلاش تعطلت؟ اش كتقول؟ ريحتك غريبة ولكن سبقاتك من هنا وعارفك جاي تقلب عليها. سبقاتني؟ واش كتهضر على اختي؟ اي قلت لكم كيقلب على خشوها. وإلا بغيتي تشوفها مرة أخرى خاصك تنقي هاد البلاد من الشر اللي مسيطر عليها. زين ودابا جيني من الاخر، فين كاينه؟ اختك داوها لمولات المرجة عيشة قنديشة. الله اتشاز كاع العالم ديالها. داتها العالم ديالها؟ شنو كتقصد؟ باش توصل لعيشة خاصك تواجه الملوك اللي شادين الطريق. بغيت نواجهوا الملوك ماشي مشكل. الباشا حمو لا الله عجبتو ما هو عاد توصل. الله يديك الليلة دابا يولي صالح شي واحد. ولكن النفس ديالها غاده عند الباشا حمو. الوقت صافي نديرو شي خطه، نديرو شي خطه واقع. ودابا كيفاش خصني نوصل عندها؟ غادي تهبط غتلقى باب وتما غتدخل داك العالم. غادي نهبط غنلقى باب وتما فين غندخل داك العالم. هادشي اللي باقي عاقل. اذا بالكهف المهم تجي قالت السكر قدي. شوز ما نعرف فين يكون هاد الباب هذا. انا ما نعرف فين يكون، راه عليه بالك يقدر يكون هو الباب. مادام هو اللي كاين نيشان اذا راه هو واقع. نجرب اسمع دقينا. لقد وصلت الساحنة وهم محبوسون في الكوخ الصفيح. أخبر إدريس أن يخرجهم وينقلهم إلى وجه الصراخ والضرب على الجدران. okay وأنا مالي زعما. اهربوا طالت لفش وراك. جري جري اصحاب لي واقع كاين اختو ماشي اختي كاين واقع هو ديك اللعيبات. مادام كاين طريق هنا donc شنو دير راس خايفة. لا ما كيديروا نمشي. اش كديري؟ واه كراش مشيطه. تشوف هذوك اللي كان شدهم بالنسنس كيلوحوا الفراش كاحلين. هذاك الضريح اللي كان في عين الدياب. الله يهديكم يهديك ربي. مو مخوش هادشي راه خرافات. لا عندك ايمان قوي بالله راه الله هو اللي كاين في حنا كنامنوا بالجنون. راه شي هما مخلوقات، ولكن زعما باش دير اللعيبات التقاليد وتقدعي الاضريحه وداك الشيء ما مسلك الصراحة والله. ماشي شي حاجة دار الله سبحانه وتعالى هو غيتقبل منها. جري جري اختي. لا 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 اش كنصفر عليه؟ تجريت هنا. هذا هو الكهف واقع. يمكن هذا هو داك الباب. يلا سير اخويا. هو نسولك عافاك. واش نقول فين مشاش؟ اقسم بالله الدراري ما عارف فين العيبات ولا كيفاش كتلعب ولا كذا. والله شاغل حلفت لكم بالله. اذا لا خرجت لي شي لعيبة وتخلعت. بغيت غير نسولك. مالك؟ حلوة زعل حلوة زعل. تهرب وتهرب وتهرب. كيفاش؟ الله يهديك يا عش يا العش. مالك؟ دش تجريس. والله شي زوينة لعبة واعرة. جرب. واه وقع خاصني نجبد الفردي. وقع. شي جديد. وقع مت. نارس. مت صاحبي. وقع خاصني نشري فيها بفرديس. علاش نقول في الاول عطاني فردي. اشنو خاصني ندير دابا؟ بين اللعبة طويلة الدراري غنديرو فيها part 1 و part 2. اللي عاودونا من الاول غنحط. لا الحمد لله. من هنا غادي ها لم يتم اختيار اداش. ما اختارش تجهيز. واجي دابا غير شبويسن كل فاش يلاه زيد. تعال جرب. اجر والله مش خير. تعال كلامه يا اش. تعال. واش نقول؟ الحمد لله ما عاودوناش من الاول زوين. واش شي درب الجنين. ما خلينا كلاواش قتلناهم. ما خلينا. واختي بحال الميش. بحال الميش والله بحال الميش. واش بحال الميش. والله يهديك. الله يهديك. خاصني نعمر السلاح. خاصني نعمر السلاح. وتشي ضرب اصاحبي. مبقاش باغي يضرب هاد الفرديس. فهمتش؟ مبقاش باغي يضرب هاد الفرديس. مفهمتش والو. الله يلعب لك ولدي. مبعدي مني. الله يستعرف مبعدي مني. والله ما فهمتش شنو خاصني ندير. اقسم بالله. نضرب كدراع شي عشان نضحك انا وكدراع. الله يرحمك الوالدين. ما فهمتش خاصني جميع. متعاوش انا عصباتني دابا. شوف غنشد. ما هندرش معاه. نجيني شنو نقتل ان شاء الله. اجي تعالي. كبير انا يا صاحبي. ما يصحابش ليا فيها زعما الوقت كامل والله. هي ما درنا فيها والو. انا كنتمشى والو ديال الوقت. بغيت غير نسولك. واختي اجي. شي حاجة ماشي شي. اما هادي علاش كضربني انا بحال هكا؟ الحمد لله. الله اكبر. الله. واش حنا الكلاوش ومزيتين ديال الفرفار كامل كيقتلوهم. وهاد المانكلا اش خلعنا حنا؟ والله ما خلعنا بالله. المهم الخوت تكون هذه la fin ديال part 1. كما شفتوا اللعبة طويلة شوية ما توقعش منها تكون بحال هكا. part 2 ان شاء الله نكملوها. نشوفوا الختام ديال. ما عرفتش الصراحة شحال في هذه l'émission. l'émission الاول ما شكون هي عايشه قنديسه، ما شكون هي قتلوها قتلناها واخا بصعوبة، ولكن ماشي مشكل. ما تنساوش الدراري like subscribe ديالكم، وان شاء الله في شي فيديو جاي باش تبقاو الفيديوهات باش تقدروا تفرجوا فيهم كاملين. او peace. Que ma vie a changé, que ma vie a changé et je suis.